ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. ما شاء الله جميل حياك الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. ما شاء الله جميل. اللهم زد اللهم زد. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. ما شاء الله. الله صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون إنه خبير بما تفعلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. আওয়াজ হবে ড্যাব ড্যাব করবে না, ঠিক আছে? আওয়াজ হবে একদম প্রপারলি, সাউন্ডটা দাও। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض ففزع من في السماوات ومن في
الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب ما شاء الله جميل حياك الله صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون إنه خبير بما تفعلون بسم الله الرحمن الرحيم جميل حياك الله ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء لله التكبير لله التكبير وكل أتوه داخرين اللهم زد فزد اللهم زد فزد وكل أتوه داخرين ما شاء الله
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. ما شاء الله جميل حياك الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. ما شاء الله جميل. اللهم زد اللهم زد. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. ما شاء الله. الله أكبر. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. إنه خبير بما تفعلون. إنه خبير بما تفعلون. ما جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. لله التكبير. لله التكبير. ما شاء الله. اللهم زد. اللهم زد. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون هل تجزون إلا ما كنتم ما شاء الله ما شاء الله. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. أحسن جميل. وأمرت أن أكون من المسلمين وأمرت أن أكون من المسلمين. ما شاء الله. وأن أتلو القرآن وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من وقل الحمد لله سيريكم آياته وقل الحمد لله
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لله التكبير لله التكبير. شهادة إقرار أصحاب صاحب شهادة إقرار أصحاب صاحب الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله ما شاء الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس